ليكن من
وخلقنا لهم من مثل ما يكون وإن شاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولهم ينفذون إلا رمضا منا ومكان إلهي وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطيعوا والله يشاء الله حتى أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا سيئة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ولو بالسوء فإذا من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كان إلا سيئة واحدة فإذا هم يميلون لدينا منذرون فاليوم لا نفس شيء ولا تجدون إلا ما كنتم تعلمون إن أصحاب الجنة هم المفلحون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يشتهون سلاما قولا من رب الرحيم وقالوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني على صراط مستقيم ولا علمتم من كثيرا أفلم تكونوا تعلمون الذي كنتم توعدون مثل واليوم بما كنتم اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهدون أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا أعينهم فاتركوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسكنا إلى مكانة لما استدعوا منه ولا يجرون ومن نعمره نكسه في الخلق أفلا يأتون لم يعش له ما ينبغي عنه وإلا للمكان المبين لينذر من كان يوم يئس الجلال الكافرين أولم يدعوا إنا سمعنا لهم مما بين أيدينا نعما لهم مالكم يذلن لهم ومنها لكلهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم ينظرون ولا يحزنك قولهم إلا أننا ما يسرون وما يريدون ويرى الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لهم مثلا وناسي الخلق قولا من يؤمن بالله ما يؤمن قل
नारं अट्ठाईस वगैरह थोड़ी यासीन की तिलावत करी या अल्लाह, अगर इसमें कोई गलती हो तो माफ़ करना और अपनी बात हमें कबूल करना दरकार। या अल्लाह तो रही में मेरे